السلام عليكم متابعينا. موديل مدفع بالشكل الجديد، ملحقا بيبان، ملحقا بيبان، بيبان وسطيات ومجر. نقوش الكنتور والدنق ولف الابواب كله زان مصري يكون. ارتفاع الكنتور 270 والطول مالته 3 امتار ونص. داخل وخارج صاج الوجه 5 ملم، داخل 4 ملم صاج طبيعي. نعم مثل ما موضح لكم، هاي مثلا البيبان. القواطع الداخلية تكون حسب رغبة الزبون. زاوية الملابس بارتفاع الكنتور نزالة أيضا 60. كوموديات الشرباية والشرباية هنا الشرباية تكون حسب رغبة الزبون من ناحية الشكل واللون. وهذا ميز المراية، بيبان 2، 3 جرارات وسطية. كل الغرفة هي ونواعمها تكون دنك زان مصري. إطار المراية يكون حسب اختيارك.